Voilà الاولاد تفهمنا، passe، contrôle، passe. ميليسا باش تفهمي l'exercice هذا ما كان. هيا روح انا نشوفو. الشيخ رشيد عبدلي مدرب في النادي الرياضي دالي ابراهيم، فهمتي؟ روح غير بالعقل. شوفي ميليسا la passe واش فيها، هذه تقنية كره القدم. نبداو بالابجديات هذوما الاولانيين كامل، la passe، ومن بعد نديروا الاخر deuxième exercice نديروا la conduite. هاكي تفهمي؟ شوفي ها، شوفي contrôle، passe. واش كاين؟ كاين اليمنى وكاين اليسرى. الحصة تاع اليوم مع ميليسا كما قلت لك نهضروا ب les termes، درنا initiation، عرفناهم كره القدم الدراري هذو. كيما ميليسا c'est la première fois باش تعرف الكره القدم التقنيات تاعها. درنا la passe، درنا la conduite، ودرنا شوية précision، ودرنا شوية تحديات. هيا ميليسا دخلي مع هذه المجموعة، دخلي مع هذه المجموعة وبداي. هالا هاك، هيا ميليسا هنايا passer لها غير هنايا، روح هنا، روح هنا، هنا برك la passe عندها. هيا ديري contrôle، très bien، سقمي روحك، très bien. واللي موراهم درنا الاول la passe. La passe toujours تكون في رجل ال joueur. La passe c'est la technique، كيفاش نباسيو البالون بالرجل، كيفاش ندورو la face تاع le pied، كيفاش نقيسو البالون باش الولد يتعلم يمس البالون وكيفاش يمس ال ballon juste. Voilà passe، voilà voilà، gauche droite، la gauche ولا droite، يسرى يمنى. كي تلحق ميليسا بالعقل la passe باش توالف. طيب يا ميليسا، voilà c'est bon جماعة، ديروا deuxième exercice اللي هي la conduite. درنا deuxième exercice la conduite. La conduite اللي لازم تانيك الولد باش يتوشي كامل les surfaces تاع رجليه البالون باش يحسب البالون، وقد ما يمس البالون بزاف قد ما يوالف البالون ويتعلم. باش خاطر la conduite ماشي ساهله، يقول لك كاين بزاف اللي يقول لك ندير la conduite، وهما la conduite يطبع البالون بعد يقعد يجري موراه. هي non، la conduite لازم البالون ما يروحش بزاف بعيد، الولد لازم يمس بزاف البالون. Troisième exercice درنا la conduite et la précision de la passe اللي درناهم داخل les buts. Voilà alors باش نطوروهم هذوك les deux exercices الاولانيين درناهم في exercice واحد. Voilà يمنى يسرى، سقمي روحك، شوفي les buts، شوفي toujours، شوفي les buts قبل كي تخرجي، تخرجي سقمي روحك وديري la passe بالعقل ميليسا. Voilà شوف بالعقل ونديرو حاجة شابه، ماناش مقلقين، واحد ما يجري مورا، رانا نتعلمو. Voilà voilà شوفي قدامك، جوزي بالعقل، très bien، زيدي. دخلت الصطاد، الأجواء كانت رائعة ممتعة بزاف، وكي طحت ضحكوا عليا، دوك كي ضحكوا عليا زعفت منهم، ماشي زعفت normal، حتى ال coach شجعني وعلمني. دوكا وليت نربحهم كيما هذاك فارس، درت له كتيبو.